بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله يعلم الجهر وما يخفى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من عليك ولا يعز من عليك تبارك ربنا وتعاليت تبارك ربنا وتعاليت يا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا فيا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء ولك الحمد ولك الشكر. قد بلغتنا رمضان اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم اللهم أعزنا بالقرآن الكريم اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن الكريم اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا ودعاءنا. اللهم اشف كل مريض ومريضا اللهم اشف كل مريض ومريضا. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله
آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر. السلام